تعالوا النهارده اوريكم مبنى بيتنفذ زي السمك بالخياشيم. دي فكرة عبقرية اتعملت في مبنى وان اوشن بافليون في كوريا الجنوبية. المبنى موجود في ميناء قديم في مدينة هناك اسمها يوسو. فالمعماريين اللي صمموه قرروا انهم ياخدوا من طبيعة المكان اللي هم فيه، فعملوا الواجهة كلها عبارة عن شرايح بتتحرك بشكل معين فبيتكون بينها فتحات شبه خياشيم السمك. والفكرة جات لهم من شرايح الورق، لو حاولنا نضغط عليها من فوق ومن تحت بتلف كده بطريقة معينة. هو ده بالظبط اللي عملوه. قرروا انهم يقسموا الواجهه بتاعه المبنى لشرايح رفيعه بالطول زي شرايح الورق بالظبط بحيث تطلع نفس النتيجه. وطبعا الفتحات دي ليها اكتر من فايده. اولا بتدخل نور طبيعي للمبنى في الوقت اللي هم عايزينه، ومعموله عكس اتجاه الشمس علشان ما تدخلش اشعه مباشره تحرر المكان جوه، يعني بتدخل نور من غير حراره. وكمان بتدخل هواء طبيعي يخلي المبنى يتنفس. علشان كده المعماريين شبهوها بالخياشيم بتاعه السمك. من الاخر المبنى بيتحرك على حسب ظروف الجو، كانه كائن حي بيتاقلم مع اللي حواليه. علشان كده المبنى ده يعتبر واحد من اهم المباني اللي اتقدمت في القرن ال21.